صافي بقى لكم غير اليتيم مسكين، مشيتوا اليتيم حتى هو دابا صافي بقى لكم غير اليتيم، باغي تخسروا له السمعة ديالو، تنوضوا المشاكل، تنوضوا له الصداع. واش ما تتمرقوش؟ بالله عليكم واش ما تتمرقوش؟ وعار الله ما بعدوا من عباد الله، وعار الله وراكم تبهدلتوا، وعار الله ما بعدوا مني، راني مجوج بوليداتي، اش بغيتوا عندي؟ واخوتي وكونوا من الشاهدين، كونوا من الشاهدين. هاد الناس، انا واحد السيد مجوج بوليداتو وتابعاني مراة تابعاني، مراة تابعاني، اش بغيتي عندي؟ راني مجوج بولادي، راه تنبغي مرتي، وسيري بحالك. ودابا اليتيم مشيتي ليه، دخلنا عليكم بالله، خرجت تقول لهم وسيروا عند فلان. انا باش نذكر اسماء ما بغيتش نوض الفتنة، باراكم الفتنه. واش ما قدكمش هادشي اللي درتو؟ وراه باقي تنقول وكفاية بان حتى واحد ما تيحملكم، ومبهدلين، وحتى واحد ما تيبغيكم، ومسطيين. انا راه مجوج، بغيتو عندي تابعين، راه ما عندكم ما تصوروا مني. قلتو غير السكيره، السكيره ما عندكم ما تصوروا مني. واش انا ما عندي ما يدار؟ غنتبعكم نتوما وصافي. كفاية بانكم تفرشوا قدام الناس بانكم خربتوا هاد البيوت، كفاية بانكم جوجتوا وطلقتوا عباد الله. الحمد لله، mais هاد الناس اللي مجوجين الرجال، تحياتي اليوم، مجوجين بهاد النساء، عارفين القيمة ديال مجوجين. اما كون طلقتوهم، مشيتوا الاطفال مساكن، مشيتوا الاطفال وقلت لهم شي كلام اللي ما يقدروش يقولوا. الحماق، الحماق، انتم راه فتوا الحماق. انا باقي تنقول لكم سيروا بحالكم، سيروا قضيو غرضكم. الناس راه قاضيه الغرض ديالها. فرشتوا راسكم، فرشتوا العائلة ديالكم، فرشتوا ديك العائلات اللي شتتم، طيحتوا القنوات ديال الناس، ضربتوا القنوات ديال الناس، وصلتوا عباد الله المحاكم. تصوروا محاكم، خليتوا الابن ما يتصالحش مع الام ديالو، اتهمتوا واحد الام بان خرجات ولاد الحرام. وشنو اكثر من هكا؟ دخلتوا واحد الانسان اجنبي مع مين جبتوه باش يضربكم في المراة المغربية. ما حشمتوا ما استحيتوا، راه اللايفات ديالكم باقيين، وما تتمرقوش بوجهكم هكاك، ما تتمرقوش، ما عندكمش الوجه علاش تحشموا. اقسم خوتي دخلنا لكم من ديك الفيديو قلت شي كلمة العيب، راه هاد الناس ما تيمرقوش، راه ما بغاوش يحشموا، راه صافي. وما اش غتزيدوا اخر؟ اش غتزيدوا؟ تتبقاو مرات راجل تابعه راجل. اش بغيتو عنده؟ اش بغيتي عند سامر؟ واش بغيتو عند فلان ولا عند جوج؟ ولا نتوما مالكم؟ واش نتوما ما مجوجينش؟ سيروا بحالكم، سيروا تكمشوا، سيروا تكمشوا. راه الناس ما مسوقاش لكم الخبار، راه تابعين لكم ماشي وحدين. راه شوف، راه هذا الفيديو عاوتاني غنديرها ونخليكم تنبحوا وتبعيني يا الكلبة، حاشا السامعين، تبعيني تبعيني. انا غادي وتبقى تنبحي مورايا، بقات تنبحي مورايا، تلقيت التصاور ديال واحد الراجل. واش تتبغيني؟ هذا وقيله تتبغيني. انا نقول قدام الناس، الا كنتي تتبغيني راه كلام خر، راه مصيبة كحلة هذه اللي تسلطت عليا. انا نكذب عليكم؟ راه بوعوا بوعوا بوعوا، ولا عندكم غير وجه بانوا قدام الناس وهضروا كما تنهضروا حنا محترمين، جالسين في ديورنا مرتاحين، ما خصنا حتى شي خير، تنخرجوا تنخدموا تنتساراو تنقضيو الاغراض ديالنا، عاد تنجيو نديروا فيديو مع المشاهدين. شنو باغا توصلوا؟ شنو خربتوا البيوت؟ صافي، القناة اللي كانوا الناس يتفرجوا فيها كرهوها بسببكم. القناة المليونيه، سمعونا، انا راه ما عندي ضد مع حتى شي واحد. القناة المليونيه، سمعوني، لو تيكرهوكم الناس راه بسبب هاد الموسخين. حتى القناة الصغيرة اللي تيكرهوكم الناس راه بسبب هاد الموسخين. راه ما تنساوش بانهم راه كانوا بداو مع القناة الصغيره، عاد مشاو نقزوا ليه وداروا الحواجز وداروا الروينه. راه كلشي واضح. انا تنتاسف الناس اللي باقيين متابعينكم، تنتاسف الناس اللي ما تيحكموش العيالات ديالهم، النساء ديالهم. تحياتي للمراه، عمري ما غنقول فيها شي كلمة العيب. ودير لك كلامي بان الناس تابعين واحد مجوج تابعاه وكلبه، حاشاكم، تابعه واحد السيد مجوج يوميا تابعاه، تحط الصور ديالو. واش تبغيني؟ وباقي تنقول قدام الناس واحد الانسان تيحط واحد الصورة، واحد الانسان ما تيحملوش. انا ما تنحملكمش، انا تنكرهكم، كذب عليكم، تندعيكم الله سبحانه وتعالى، الله يخلصكم، ما نسمح لكم الدنيا الاخرة. ولكن باش نضيع وقتي انا معاكم ونضيع رزقي ونضيع حياتي باش نتبع وحدين حماق، انا ما غنتبعكمش. انا ما غاديش نوقع في نفس الغلط اللي وقعوا فيه بزاف ديال الناس معاك، اللي هما ندموا اصلا. علاش هضروا معاكم؟ علاش عرفوكم؟ كفاية بانكم سمعوا، كفاية بانكم ما مربينش. كون كنتم مربيين ما تخرجوش تقولوا هذا الكلام على ولاد الناس، على ولاد بلادكم. حنا راه مغاربة، مواطنين مغاربة، كرهتوا ولا بغيتوا انتم ما فيكمش هذيك الكرامة، ما كاينش العز، ما كاينش، ما تحشموش. واحد الناس ما تيحملوكمش. دابا مشيتوا اليتيم، تصوروا مشى واحد الانسان اليتيم، راه ما بغيتش نذكر الاسم باش ما نسميش ديال الفتنة. راه هاد الناس مساخيط، خصهم موضوع باي طريقه. كما تكلموا على المرحوم راه خصهم يدوزوا فيديو مور فيديو. والله ما تيتسوق لكم شي واحد وما تنتفرج فيكم. تيقول لي بعض الناس، نقول نجاوب، باش نجاوب الوسخ، اش غنجاوب؟ كفاية بانكم تفرشوا. صافي سالينا، ما باقي تنقولوا نعاود نقولها. انتم باغيين تبعدونا على المواضيع اللي هي مهمه. باقي بغينا الاحسان العمومي نهضروا عليه، بغينا نهضروا على داك الشهادة الزور. ولا كانت شهادة الزور، اذا واش نقدروا نقولوا واش الشهود الزور؟ من حقنا نتسائلوا. حنا شحال من عام وحنا تندافعوا على هاد الناس، خصنا نعرفوا بزاف، خصنا نعرفوا الحقيقه، كيفاش هاد الناس موافقين على واحد لوسخ تيطلع تيسب لهم في الام ديالهم، تيقولوا لهم ولد الحرام، وهما باقيين تيصفقوا، باقيين معاهم اتصال. اذا خصنا نعرفوا شنو المعنى، واش شنو هذا الكلام هذا. ايوا خصنا راه خوتي من حقنا نعرفوا الاجوبه، كما تبغيو تعرفوا الاجوبة على القناة الصغيره، حتى حنا بغينا نعرفوا الاجوبة على القناة الكبيره. اذا حنا عرفنا بانكم عندكم يد مع هاد الموسخين اللي هما عصابة في مواقع التواصل الاجتماعي. الحمد لله حنا فرشناهم بمصداقيه. باقي تنقولها نقولها، انتم اللي جبتوا السعودي، حنا حاضرين، راه كاع الناس مشاهدين عاقلين. انتم اللي جبتوا داك الناس اللي كانوا تيما شنو كنا تيلغي بالغات تحفظوهم، الله اعلم شنو كانت عند عصابه. انتم عصابه، حنا تفليتوا علينا، ضحكتوا علينا، سمعتي اللي دون المستوى، راه ضحكتوا علينا، ضحكتوا على عباد الله. ولكن شكون اللي دار هادشي؟ انتم اللي ضحكتوا على الناس، انتم اللي تفليتوا على الناس، انتم مساخيط الوالدين، حسبكم كلشي مسخوط بحالكم. حنا مرضيين الوالدين. انا باقي تنقول لك وصلتوا الهدف ديالكم بانكم خسرتوا الصورة ديال دوك الناس، خسرتوا، شتتوا العائله، حلفتوا تنتقموا، وفعلا انتقمتوا اكبر انتقام. برافو عليكم. هذا message العائله، راه انتقموا منكم اشد انتقام. سولني انا اللي كنت نهضر مع هاد الناس في الخاص وعارف الحقيقة ديالهم وعارف الحقيقة ديالكم، عارفكم شنو تتسواو، تتكذبوا على المشاهدين. انا راه فيا ما قادر عليك فيديو مور فيديو، ولكن انا واحد حمقى. واش انا غنبقى ندخل عليكم؟ والله ما عندي ما يدير. انا درت قناة في اليوتيوب باش نبقى نتعاطى مع حمقى؟ راه حمقى، اقسم بالله تنحلف فيكم، والله ما والله حتى حمقى. اليوم يقولوا كلام وغدا يقولوا كلام، بعدو ما عندهمش المشكل يديروا فيديوهات، تصوروا تيطلقوا فيديوهات مع 2 الليل، مع 3 الليل، بلا عنوان بلا هكاك، تيطلقوه مخلط موضوع ديال السيمانة اخرى تيتخلط. بعض المرات تيدخلوا الصوت، والله الا مسطيين مسطيين نيشان بمعنى الكلمه. راه خرج عليكم هذاك les couches، هذاك التصفح يخرج عليكم، خرجتوا على راسكم هذاك الظلام، وليتوا عايشين في حياتكم في ظلام، ما بقيتوش تشوفوا الواقع شنو فيه. عيشوا الواقع بحال الناس، عيشوا الواقع بحال الناس. هذاك الشيء اللي غنخسروا عليكم انا وقتي نضيعوا معاكم، نمشي نضيعوا في حياتي، غنمشي نتسالى. اما صافي حنا وصلنا اللي بغينا، عرفنا الحقيقة تقريبا، احنا عارفين شكون الظالم وشكون المظلوم، وعرفنا شكون تيدير التفاهات، وعرفنا شكون اللي كان تيلعب معاك الدور باش تديروا الفتنه. وفعلا وصلتوا داكشي اللي بغيتي، انت طيحتي بالعائلة كامله. اذا انا نقول قدام الناس، سمير بوحه راك صعيب عليك، انا ما غنعايرك، ما غنسبك، ما غدي الدين ديالك ما والو، غنفرشكم. انتم اكبر كذابين شفتهم على وجه الارض. الانسان ملي تيطلع تيحلف بباه ولا بمو، واش هذا بشر؟ الانسان اللي نهار الجنازة ديال الام ديالو غادي يدير مداخله تيرد على الشطاحه ولا على من تيرد. دخلنا عليكم بالله، واش هاد الناس هادو؟ فينكم اصحاب المستوى؟ كي كنتي كي وليتي. هذا هو الكلام اللي غنقول لكم. كفاية بانكم جيتوا عند سامي مربوحه، ما هي مرة جوج، ما هي ثلاثه، ما هي اربعه. شكون بغيت نمشي معك التلاعب ديالكم؟ مشيت الوسخ ديالكم، غنطلق لكم غير الوسخ ديالكم. شكون بغيت نبقى نتعاطى معكم؟ نطلق لكم هذاك الوسخ ديالكم. ولكن لا، امركم لا يهمني، حيت ملي تندير فيديو انا تنمشي نعيش حياتي، فهمتي؟ كما دابا هذا الفيديو درتو، شوف واش قاعدين نطلقوا طلقتو، راه تنمشي نقوم بالواجبات ديالي. بقبوقه حمو، بقبوقه حمو، ضروك ياك عايشين احسن منك. باقي تنقول هذيك السيده، شوف قلت لكم في فيديو باقي تنقولها، هذيك اشرف منك وربي على ما اقول شهيد، والله لا اشرف منك على الاقل. بصح شوف واش طلعت تتعاطى مع الناس في مواقع التواصل الاجتماعي، ربما خرجت في حاله غضب، صراعات بيناتهم، شوف بزاف. وشكون سبب الصراعات؟ هما نتوما، فهمتي؟ دون المستوى. بقى انا غادي نبقى تابعني هو هو هو، شوف في غيره، شوف في الكليبات تابعه، هاي هاي، عارفين ديك الاغنية ديال شوفي غيره الكليبات تابعه، وبقى تابعه سمير بوحه. انا غادي نمشي تابعني هو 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 هو. شي باش عارفوا راكم راه سمير بوحه رقم صعيب. انا نرضى نحط الصورة ديالكم؟ والله ما نرضى، بالله ما نرضاش نحط انا في قناتي نهائيا نهائيا. انا كون بغيت نرضى نحط لكم غير صوتكم عندي انا في قناتي، كنت نرضى، كون نحط لكم غير الصوت ديالكم اللي هو يا خايفنا. وسيروا شربوا دواكم سيروا. اما انا عندكم تصوروا من انا عايش حياتي الحمد لله، المواقع ديالنا زايدة خضرة فوق الطعام. ما وصلتوش داكشي اللي بغيتو، وصلتوا حاجة وحده، الانتقام. اما القناة. ما طلعتوهاش. باقي تشريو المشاهده، باقي تتصفحوا، باقي الناس كما عرفناكم باقي. الحمد لله حنا غاديين في طريقنا، وكيتكم نتوما. احنا تنتساراو وغنسافروا وغنديروا وكيتكم نتوما. وتبعوا هاو هاو هلا، تبعوا سمير. خوتي، ما بغيتش نذكر الاسم ديال الناس، والله الا قالوها بالله. والله تحياتي.